عاملين ايه؟ هنستكمل مراجعة قصة سجين زندا من كتاب جيم الفصل الرابع. فلنبدأ على بركة الله. Choose the correct answer from A, B, C or D. Number 1. What did Rasindel mean by some of these evil men should join Joseph? ماذا يعني راسندل بقوله بعض من هؤلاء الرجال الأشرار يجب أن ينضموا إلى جوزيف. تمام. He meant some of these men should stay in the hunting lodge. Some of them should be the king's servants. He meant some of them should return to Strelso with them. He meant that some of them should be killed. طبعا هنا يقصد ايه؟ يونسوه بقى ايه في المقبرة بتاعته، يعني يتقتلوا. Number 2 طبعا عشان ياخدوا بتاره to avenge Joseph، عشان ياخدوا بتاره. What did Sabt and Rasindel do to avenge Joseph؟ هو Sabt و Rasindel عملوا ايه عشان ياخدوا بتار مين؟ جوزيف. They wanted to kill Michael. لا. They told the king to punish those who killed him. No. They attacked the men and killed 2 of them. ولا they stayed in the hunting lodge to meet the killers. خليك معايا في سي ودي. السؤال ده بص كده محتاج شوية رغي، هنضطر نقولهم كلهم للأمانة. أولا احنا بنجاوب كتاب جيم، وكتاب جيم حاطط في دماغه ان فكره الفايت اللي حصل في الهانتنج لودج ده ان مايكل ان مايكلز من ان في 2 منهم اتقتلوا. طب نخش على كتاب المعاصر. كتاب المعاصر ما شاء الله اعتبر واحد اتقتل وواحد ما اتقتلش. طب يا مستر ايه الكلام الموجود اساسا في الكتاب، في التكست او السكريبت اللي احنا بندرس منه او الستوري نفسها؟ موجود ان that Rasindel knocked one of them off his horse. يبقى knocked one of them off his horse. يعني ايه؟ يعني هنا دي معناها ممكن تحتمل ان هو قتله، ممكن تحتمل انه وقعه من الحصان بتاعه بالسيف. والتاني قال لك and he hit him with his sword، وضربه بالسيف. ما هو ضربه بالسيف وارد انه يكون مات وممكن مش ما ماتش. وبرضه يعني الموضوع ده فيه جدل كبير جدا. احنا بما اننا احنا هنجاوب الكتاب من كتاب جيم، فانا هعتمد على وجهة نظر مين؟ جيم. طب هتقول لي يا مستر طب انا لو جات لي في الامتحان كده انا هعتبر 2 ماتوا ولا 2 اصيبوا ولا ايه بالظبط، ولا واحد ولا ايه الحيرة دي؟ هقول لك لا اطمن، يعني هات كل الامتحانات في السنين السابقة مفيش سؤال بالشكل ده، مفيش سؤال فيه اختلاف زي كده. تمام؟ اللي هو مثلا الاجابة سي او دي. تمام؟ او فكرة انه ما اتقتلوا ولا لا. تمام؟ واذا لا قدر الله جه سؤال فيه اختلاف زي كده، ودي طبعا من النوادر. طبعا انا بيكلمني كده اللي هم مدرسين ثانويه عامه اللي هم بيصححوا امتحانات في المدارس الحكوميه. تمام؟ نقطتين زي كده بتعدوا، يعني في سنه من السنين كان في جمله او كان في سؤال فيه تشويس، فيه will و going to، و الاثنين اتحسبوا. تمام؟ هتقول لي ازاي يا مستر؟ هقول لك ده اللي حصل. اوكي. نمبر 3. Rasindel escaped from Michael's men when Rasindel هرب امتى بقى؟ when he saw a gap between them. ايوه، اول ما شافها كده جاب ما بينهم خلاص هرب. شكرا، مش عايز اكمل انا. نمبر 4. what happened to Rasindel on escaping from Michael's men؟ ايه اللي حصل بقى لراسندل في حالة هروبه من رجالة مايكل؟ he fell off his horse, he lost his sword and his gun, he was shot in his finger, he was injured in his leg. طبعا هنا they shot him and he was badly injured in his finger. هو كان مصاب بإصابة فين؟ في ايده، finger، في صبعه، يعني هم صوبوا على صبعه. In order not to be recognized، عشان ما يتعرفش، Rasindel covered his face and told the farmer that، غطى وشه وقال للفارمر ايه بقى؟ قال له that he had a bad tooth. قال له يا اسناني وجعاني. Number 6. The farmer was kind. الفارمر ده كان طيب. ليه بقى؟ as he عرض عليهم بقى ايه؟ gave them food and he let them rest for a while. انا الاسئله اللي هي مش محتاجه توضيح دي كده انا باخدها مر الكرام عشان ما اضيعلكش وقتك. Who was Frailer؟ طبعا ده في الاصل اللي هو مين بقى؟ Sabt's servant. He was Sabt's servant، وهيبقى السيرفنت بتاع مين؟ الملك. يبقى he was Sabt's servant. Number 8. Why did Sabt say to Frailer all young men like to ride their horses now and then؟ يعني ليه سابت قال للفريلر ان كل الشباب بيحبوا يركبوا الحصانه بتاعتهم now and then، يعني من حين لاخر. so why not the king؟ وليه ما لا الملك؟ يعني ليه الملك مش واحد منهم، مش زيهم؟ ليه ما يركبش زيهم كده؟ هو قال له ليه كده؟
لو تلاحظ ان النقطة دي بالظبط كده، لما هما بعد ما جم من الهانتنج لودج وخلاص كده داخلين على الايه، على البالاس. he wanted him to know that it wasn't a bad injury، ولا he wanted him to know that the king was brave، ولا he wanted him to think that the king was just out riding for fun، ولا he wanted him to know that the king was a knight. طبعا هنا كان عايز يبين له ان الملك زيه زي اي حد ممكن ايه بره راكب الحصان بتاعه فور فن عادي يعني. طبعا ساب بيعمل ده كله عشان فكرة ايه، يغلوش على فكرة الانجري اللي كانت موجودة في الفين في صباع الملك تمام، وينسيه الحتة دي، يعني ينسيه فكرة ان هو يتكلم عن الانجري او يناقش النقطة دي. هتيجي تقول لي يا مستر طب ليه ما قلناش هنا he wanted him to know that it wasn't a bad injury؟ لا، ما ذكرتش خالص نقطة زي كده في التكست او في النص نفسه. هنا why did Fritz bow down before Rassendel؟ يعني ليه فريتز انحنى كده كنوع من الاحترام ايه للراسندل؟ طبعا لانه ظن ان هو ايه الملك، because he thought that he was the real king. واضحة جدا. Number 10 Fritz couldn't recognize Rassendel because Fritz ما عرفش راسندل لانه بقى كان متوقع ان الملك هو اللي يوصل، because he expected the king to arrive، ولا he had a poor sight يعني نظره ضعيف، ولا Rassendel was covering his face لا ما كانش مغطي وشه، ولا it was dark طبعا هنا because he expected to see أو he expected the king to arrive. Number 11 Flavia sent space to the king to find out يعني to discover how the king was feeling after the coronation. طبعا هي بعتت ايه السيرفنت بتاعها عشان يعرف لنا ايه اخبار مين راسندل. Number 12 What was the difference between the king's life and the pretend king's life؟ احنا اخدنا ايه الفرق ما بين حياة الملك وحياة الملك اللي هي ايه المتظاهر يعني اللي بيمثل ان هو ملك. طبعا احنا عارفين ان حياة الملك صعبة، ده اللي كان موجود، واللي اصعب منها حياة اللي هي a pretend king. يبقى هنا a king's life was quite hard but a pretend king's life was even harder. خلاص الإجابة متلخصة فين؟ في ايه؟ ان حياة الملك صعبة والشخص اللي بيحكيه او بيقلده هو دي حياته اصعب. Okay, why did Rassendel use a new servant who had never met the real king so as not to know that the real king was injured on his finger, ولا so as not to realize that Rassendel was not the real king, ولا so as not to realize that Rassendel killed real king, ولا so as not to يعني so as not to معناها لكي لا to know that the real king had changed and became serious. طبعا هو استخدم السيرفنت ده عشان ما يعرفش ان راسندل ده ان هو a pretend king. تمام. Number 14 who was the new servant replacing؟ يعني السيرفنت الجديد اللي هم فريلر ده جاي بدل مين؟ اكيد جاي بدل ما بين جاي بدل جوزيف، يبقى the new servant was replacing جوزيف. تمام. 15 Rassendel felt worried when he met the French ambassador because he doubted Rassendel and nearly discovered his character, ولا he looked at Rassendel as if he had known him, ولا he asked him a question that he couldn't answer, ولا he asked him about the history of England. طبعا سأله ايه سؤال هو ما عرفش يجاوبه. طبعا ده خلى راسندل ورد شوية كده قلقان، بس السبت ايه طمنه لما قال له طبعا لو الملك الفعلي if the real king is here he wouldn't have answered this question. طبعا لو الملك نفسه هنا مش هيعرف يجاوب السؤال ده، فما تقلقش يعني. 16 why couldn't Rassendel tell the people the truth؟ هو ليه راسندل ما يقدرش يقول للناس الحقيقة؟ ليه بقى؟ because he promised the king not to do it، ولا because he would reveal his character as a pretend king؟ لا دي مش تنفع خالص. طبعا ايه مستحيلة. بي عبارة عن نفس السؤال، انا ما جاوبتكش كده، نفس السؤال بس بصيغة تانية. يعني ليه الملك ما يقدرش يفشي شخصيته كأبريتند كينج؟ هي نفس السؤال، ما اديتكش إجابة لحد دلوقتي. طب ولا because the people would be very angry about being deceived؟ لأن الناس هتتضايق إن هم اتخدعوا فعلا. هو لذلك راسندل ما يقدرش يفشي سر زي كده، ما يقدرش يقول إن هو أبريتند كينج عشان كده. إيه السبب بقى ما يقدرش إن هو يقول حاجة زي كده؟ الناس هتتضايق إن هم اتخدعوا. طبعا دي استنتاجية مش موجودة كده بالنص. ولا because he feared Michael and his men، خاف من مايكل ورجالته، لا هو لا خاف من مايكل ولا رجالته.
17. How did Sabt and Freds deduce that the king was still alive? هو ازاي سابت وفريدز استنتجوا ان الملك لسه ما زال على قيد الحياة؟ طبعا هنا his body wasn't found anywhere. لا. Because Michael was happy all the time. لا. Not all Michael's men were in Strelso. لان مش كل رجالة مايكل موجودة في ستريلسو. هنقف عند دي، هنرجع لها تاني. They were told that the 3 of Michael's 6 men were guarding him. اتقال لهم، يعني حد قال لهم ان 3 من رجالة مايكل بيحرسوا الملك. هو طبعا ما حدش قال لهم حاجة، هم من نفسهم استنتجوا ان 3 من رجالة مايكل احتماليا يعني يكونوا في زندا بيحرسوا الملك. تمام، ده استنتجوا. ازاي او من ايه اللي خليهم يستنتجوا كده؟ لان not all of Michael's men were in Strelso. يعني الاجابه الصحيحه اللي هي not all of Michael's، لان مش كل رجاله مايكل موجوده في ستريلسو. 3 موجودين في ستريلسو هم الفورينرز، والثلاثه الباقيين الموريتانيانز موجودين فين؟ في زندا. طب ما تقول لي يا مستر، ما هم فعلا 3 of Michael's men 3 of Michael's 6 men were guarding him فعلا، بس السؤال هو طالب منك ايه؟ طالب بيقول لك ازاي سابت وفريدز استنتجوا ان الملك ما زال على قيد الحياه؟ هو حد قال لهم ولا هم بنفسهم استنتجوا؟ لا، هم بنفسهم استنتجوا لما عرفوا ان 3 من رجاله مايكل ايه؟ موجودين هنا بس. تمام، يعني ما فيش حد قال لهم ان 3 من رجاله مايكل بيحرسوا الملك، ما فيش الكلام ده. المعلومه دي مش صحيحه، ما حدش قال لهم كده، فاصبحت الجمله دي خطا. يبقى الاجابه الصحيحه هي سي. Who were the 6 men؟ هو مين ال 6 men؟ احنا قلنا 3 foreigners و 3 Ruritanians. الروريتانيانز اللي هم موجودين في زندا بيحرسوا الملك. اما الفورينرز اللي هم ditched, degoted, personal. يبقى هنا they were the 6 special soldiers that the duke keeps in his house. هم دول. شكرا. 19. Where were the 6 men from؟ هم من فين؟ أنا لسه قايل 3 Ruritanians، وواحد هنا فرنش اللي هو degoted، وان بلجيان اللي هو بيرسونال، وان was English اللي هو ditched. يبقى 3 Ruritanians و 3 foreigners. Rasendal decided to keep space Sabt and Fritz some of his plans secret from. طبعا اضطر ان هو يسيب حبة من الاسرار بتوعه. طبعا هو ده كان من ضمن الاسرار دي او من الخطط بتاعته ديت، ان هو that he wanted to gain the love of the people. He wanted to be popular among the people. عايز يبقى مشهور. Because if there is a fight between him and Michael, the people will support him. لو في فايت خناقة بينهم وبين مايكل، الناس تقف في صفه هو. 21. How did the pretend king try to gain his people's love؟ ازاي ال pretend king اللي هو راسندل حاول او عرف او حاول يكسب حب الناس؟ He told them that he would marry the princess. قال لهم هتجوز البرنسس. ما حصلش الكلام ده. He went to visit the princess who was popular with people. هو راح يزور البرنسس اللي كانت محبوبة من الناس. هو ده فعلا اللي حصل. He visited the old town and hanged his pictures on their balconies. زار المدينة القديمة. طب فعلا جميل. طب تقول لي هي دي، اقول لك لا، بس هو ما علقش صور ليه. all of the above. لا طبعا هنا ايه الإجابة الصحيحة المكتملة الأركان اللي هي ايه؟ B. 22. Why did Rasendal visit Princess Flavia? To meet Michael there, as she invited him for dinner, as he wanted to get her support, or to tell her the truth. عشان يقول لها الحقيقة. طبعا هنا ايه؟ as he wanted her support. محتاج دعمها. Number 23. How did Rasendal act when he made mistakes؟ دايما كان بيتصرف ازاي لما بيعمل أخطاء؟ He pretended that he usually forgot the rules، ولا he blamed himself for making mistakes. He always told the people the truth، ولا he blamed Sabt for not reminding him. طبعا هنا ايه؟ هو دايما بيقول ان هو ايه؟ بينسى الرولز. اوكي. Number 24. Who came to the princess's palace during Rasendal's visit؟ مين اللي جه بقى للبالاس بتاع البرنسس في زيارة لما راسندل زار البرنسس؟ طبعا مايكل و3 من رجالته. يبقى دوك مايكل and 3 of his 6 men. Okay. Number 25. Why couldn't Michael come into the room when the king was there? Because the door was closed, as he wasn't given the king's permission, because Flavia didn't want to see him, because the king wanted him to keep waiting outside. طبعا هنا because he wasn't given the permission، لأنه ما أخدش الإذن. هو المفروض ياخد الإذن ليه يعني؟ لأن هو أساسا مايكل ده مش ملكي. طب إزاي هو مش ملكي؟
لان مامته يعني من الكومن واحده عاديه، بس باباه ملكي، فاصبح هو مش ملكي، فطالما موجود الملك ما ينفعش يدخل غير لما بياخد ايه؟ اذن الاول. وات ميستيك. طب فلافيا ينفع؟ لا، فلافيا تخش عادي براحتها لان هي ملكيه. What mistake did Rassendyll make؟ ايه المستيك اللي عمله بقى؟ He forgot the duke's name، ولا he told the princess the truth، ولا he left Michael waiting outside، ولا he visited the princess without permission. طبعا المستيك اللي ارتكب ان هو ايه؟ ساب مايكل ملطوع بره. اوكي. 27. What did Rassendyll اللي هو the king tell Michael and Flavia about his wound؟ هو راسندل قال لهم ايه عن الجرح اللي كان في صباعه؟ قال لهم ان في حيوان عضه. He told them that his finger was caught in a door. لا، ده الريزن ده قالوا لسابت، قالوا سابت لفريلر انه صباعه اتهرس في الباب. He said that one of Michael's men shot him. لا، ما قالش كده. He told them that he was bitten by an animal. قال لهم ان ايه؟ في حيوان عضه. Which three of 6 men did Michael introduce to the king؟ طبعا اللي هم الفورينرز. اما الريتينيانز اللي هم موجودين فين؟ في زندا. He introduced the 3 Ruritanians لماكس هولف، مش عارف introduced the 3 foreigners، ايوه اللي هم مين؟ بيرسون ديجوتت وديتشارد. بالظبط، هو قدم الثلاثه دول. تمام، يبقى اي حاجه تانية ايه؟ خطأ. 29. Why does Duke Michael want Rassendyll to meet his special soldiers؟ ليه الدوك مايكل عايز راسندل يقابل السولجرز بتوعه؟ he wanted to be friendly، ولا he wants to frighten Rassendyll، ولا he wants them to work for Rassendyll، ولا he wants Rassendyll to give them a job؟ طبعا هنا ده كله عايز يخوف مين؟ Rassendyll. Okay. 30. How did Rassendyll know that the 6 men also knew his secret؟ they smiled when they met him، ولا Fred's informed him that they all knew it، ولا from the way Ditchard smiled at him؟ طبعا من ايه؟ من الضحكة الخبيثة اللي ضحكها مين؟ ديتشارد. كده راسندل فهم ان هم ايه؟ فاهمين؟ عارف كده لما انت بتتكلم مع واحد كده وبتصعبط معاه في الكلام وهو بيمثل لك ان هو ايه؟ ان هو مصدقك، بس في ابتسامة خفيفة كده تفهم ان هو ايه؟ لا، هو مش مصدقك. فده نفس اللي حصل يعني. 31. Flavia was the only one to notice، الوحيدة اللي لاحظت ان ايه؟ الملك اتغير. يبقى notice that Rassendyll wasn't the real king. لا، هي ما لاحظتش ان هو real king. Rassendyll's finger was hurt، انه صباعه متصاب. لا، ما هو مايكل لاحظ معها. The king had changed. Rassendyll made a mistake. لا، طبعا كله عارف ان هو عمل خطأ، من ضمنها طبعا مايكل وسابت وفريدز. الدنيا كلها عارفه انه اخطأ في حاجات كتيره، اما الوحيده اللي لاحظت انه اتغير اللي هو مين؟ فلافيا. Sapt's second plan was more dangerous than the first one as it was made in the hunting lodge، ولا مايكل might tell the people about Rassendyll's trick، ولا Rassendyll would stay for a long time as a pretend king، ولا it would be for a day and night؟ طبعا هي اخطر لانه ده معناها ان راسندل ممكن يكون ايه؟ ملك لفترة ممكن توصل للأبد، يعني لفترة طويلة جدا لحد ما ينقذ الملك، وإذا ما انقذوش ممكن يكمل بقى هو. Sapt had such a strong influence on Rassendyll's actions. سابت ليه تأثير على تصرفات مين؟ راسندل. that Rassendyll decided to return to England secretly، ولا he made Rassendyll visit the princess، ولا he persuaded him to return to Strelso to be the king، ولا he made Rassendyll appear in the old town more often؟ طبعا ولا واحدة في دول إلا اللي هي لما أقنعه. طبعا راسندل ما كانش عايز يكمل تاني إنه يبقى pretend king، بس سابت أقنعه إن لو ما حصلش ده كده الملك هيموت، وإن مايكل هيستولي على مين؟ على روريتانيا. Answer the following questions. Number 1. Do you agree with Sapt's opinion that having a king in Strelso is the only way to keep the king alive? And why? Yes, I agree. هو السؤال هو الأول، أنا آسف، السؤال الأول معناه إيه؟ هل تعتقد أو هل تتفق مع وجهة نظر سابت في إن لازم يبقى في ملك في ستريلسو، ودي الطريقة الوحيدة اللي يقدروا بيه يخلي الملك على قيد الحياة، يعني مايكل ما يقتلوش؟
Yes, I agree. ليه بقى؟ Because if there isn't a king، طبعا لو ما فيش ملك، حلو، لو ما فيش ملك في ستريلز ايه اللي هيحصل بقى؟ مايكل would be the king within 24 hours، يعني يا دوب خلال 24 ساعة مايكل هيبقى الملك. في الحالة دي ده معناه ايه بقى؟ that Michael will kill the king. لو مايكل بقى الملك اكيد هيخلص على الملك ايه اللي موجود فين في زندا. فكده الطريقة الوحيدة انه يحافظوا على الملك اللي موجود في زندا انهم يخلوا في ملك فين في ستريلز، واللي هو مين اللي هيبقى الملك؟ طبعا اللي هو راسندل اللي هو a pretend king. Yes, I agree. If there isn't a king, Michael would be the king within 24 hours, and this means that Michael will kill the real king who is in Zenda. Question number 2. Was Rasindel right to suggest attacking the Duke to rescue the king? هل كان راسندل محقا في اقتراحه بالهجوم على دوك مايكل عشان ينقذ الملك؟ طبعا no he wasn't right. لا هو ما عندوش حق، ما كانش محق. ليه بقى؟ because this may lead to the death of the king. ده ممكن لو هم حاولوا يقتلوا الدوك مايكل في الحالة دي ممكن يؤدي لمقتل الملك. فده كده لا، السجستشن بتاع الاقتراح مش في محله خالص. طبعا no he wasn't right because this may lead to the death of the king. Number 3. Sabt said that if the king was dead، Sabt قال لو الملك كان ميت he would prefer Rasindel to stay as a king، انه هيفضل ان راسندل يكمل ويبقى يبقى ملك. Do you agree with this؟ طبعا yes I agree، موافق طبعا. ليه لا؟ طبعا لو قلنا احنا لو راسندل ما كملش انه يبقى الملك تمام، ايه اللي هيحصل بقى؟ مايكل هيبقى ايه؟ هيبقى هو الملك بدل منه. ففي الحالة دي اللي هيحصل له تانية هتبقى كده في الضياع. يبقى this is not good for Britannia. تمام، يبقى هنا هنقولها ازاي بقى؟ yes I agree because if Rasindel didn't continue as a pretend king, this means that Michael would be the king, and this is not good for Britannia at all. Yes, I agree. If Rasindel didn't continue, Michael would be the king, okay? And this is not good for Britannia. Question number 4. If you were Rasindel, would you attack the Duke's men? Why and why not? For sure, I would attack them. أكيد طبعا ههاجمهم، ولا هيسيبهم يموتوني. If not، لو أنا ما هاجمتهمش، they would kill him. أكيد طبعا هيقتلوه. For sure, if not, they would kill him. تمام. Question number 5. Do you agree with Sabt's opinion that sometimes it's best not to trust even the best men? Why and why not? هل تتفق مع رأي سابت في إنه أحيانا كده من الأفضل إنك أنت ما تثقش حتى في أفضل الناس؟ يعني هو عنده حق. وليه؟ طبعا yes he is right، هو عنده فعلا حق. ليه بقى؟ because sometimes the stab comes from the closest. يعني أحيانا الطعنة بتيجي من الأقرب الناس ليك. فنفس الفكرة، يعني ممكن تيجي من أفضل الناس، يعني عادي إن أنت شايفهم أفضل ناس. So it's better to be cautious. من أفضل كده تبقى حذر وما تقولش لحد. يبقى yes he is right because the stab always comes from the closest. So it's better to be cautious. Cautious يعني حذر. Question number 6. The princess sent her servant to find out how the king was feeling after the coronation. طبعا البرنسس بعتت الخادم بتاعها عشان يطمن على الملك بعد الكورونيشن. What does this show about her؟ ده يبين لك يعني حنينة طيبة كده. that she loves him. يبقى that she is kind and caring. She loves him. يبقى that she is kind and caring. 7. Rasindel was good at using his luck to succeed in his rule as king. Do you agree? Give reasons for your answer. يعني راسندل كان بارع في انه بيستخدم حظه عشان ينجح في انه يمثل دور الملك. هل تتفق مع الكلام ده؟ وليه؟ وادينا اسباب. اجابة السؤال ده هتطول شوية، ركز معايا. طبعا اتفق مع الكلام ده، وعندنا امثلة كتير. هو حاجات كتيرة بالحظ كده عدى كان من المفترض انه تبقى هو فيها في خطر او في مشكلة، لكن عدت كده بسهولة جدا. يبقى هنقول yes I agree. ناخد اول واحدة كده. yes when he was injured in his finger. طبعا لما تعور في صباعه، تمام،
ده استخدمه كاكسكيوز، يبقى he used this as an excuse for not signing any document. استخدم النقطة ديت في ان هو لا ده انا صباعي متعور ما ينفعش اوقع على اي على اي document، على اي وثيقة. طيب ايه الفايدة في نقطة زي دي كده؟ ان هو كده كده مش بيعرف يقلد إمضة الملك، فممكن يقع في خطأ لو لو هيكتبها، يعني لو ايده سليمة ممكن يتكشف، فاللك هنا خدمه. ممكن حاجة تاني، فاكرين لورد توفم لما كان لما جه يشوفه، طبعا احنا عارفين ان اللورد توفم's eyes were very poor، تمام كده. so Lord Topham couldn't notice that the king in front of him is not the real one. طبعا ما قدرش يلاحظ ان اللي قدامه ده مش الريل one عشان هو نظره ضعيف. ايه كمان؟ طبعا هنا كمان برضو في الكورونيشن when he passed in the poor area، لما عدى في المنطقة الفقيرة دي، ايه بقى to show the people that he trusted them، وعشان يبين للناس ان هو واثق فيهم. طبعا هل مرور زي كده كان عادي؟ لا طبعا ده كان خطر جدا ليه، وكان هيحط سابت في مأزق اكتر لو هو مات. لا ولكنه في الاخر خالص كان سيف، كان في امان. فدي كلها حاجات كده باي لك، تمام، مش مدروسة، وفيهم منهم اخطاء وكده، حاجات باي لك وخلاص، فخدمته في ان هو يكمل دوره كملك. طبعا هنا yes I agree. When he was injured in his finger, he used this as an excuse for not signing any document. And also Lord Topham's eyes were poor, so he couldn't notice that he is in front of a pretend king. وكمان برضو when he also passed in the poor area to show the people that he trusts them. طبعا something like this was danger، something like this was will put him in danger، حاجة زي كده هتحطه في خطر، but he was safe finally. Number 8. Do you think that Rasindel was right to keep his plan from everyone, even Sabt and Fritz؟ يعني هل راسندل كان محق في ان هو يخبي خططه او خطته عن اي حد حتى من سابت وفريتز؟ انا بالنسبة لي yes he is right. ليه بقى؟ because if he told them they may oppose him، لأنه ممكن لو قال لهم هم ممكن يعرضوه، فخليه يحتفظ بالخطط لنفسه أفضل، يعني ما يقولهاش لحد. طبعا هنا yes he is right because if he told them they may oppose him. Number 9. In your opinion, what may make the princess popular with people؟ إيه اللي ممكن يخلي البرنسس popular with people؟ طبعا هنا her kindness and her beauty، جمالها وطيبتها دي اللي خلاها مشهورة يعني. طبعا هنا popular with يعني محبوبة من، يعني ايه اللي بيخليها محبوبة الناس؟ طبعا her kindness and beauty. her kindness and beauty. Number 10. Do you think that Rasindel was right to speak to Ditchard in a foreign accent؟ المفروض هنا in a pretend foreign accent، لان مش foreign accent على طول، لا pretend، يعني عارف كده تخيل انا بتكلم بقى انا انجلش مثلا وهتكلم عربي كده، فهتحس ان انا هتكلم عربي مكسر وباين ان انا مش بيور في العربي، فكده تمام. فهو دي اسمها a pretend foreign accent. Do you think that he is right to do that؟ yes he is right. ليه ده بقى حلو قوي؟ لان هو بيتكلم كده طبعا ديتشارد قدامه هيبقى ليه رد فعل معين، فالراسندل بقى الذكاء عنده هنا to read his facial expressions، عشان يقرأ تعبيرات وش مين؟ ديتشارد، if he is aware of the secret or not. لأن هو لو فاهم إن هو دي أساسا اللانجوج بتاعته، اللي هي a pretend foreign accent، اللي هي الإنجليش، اللي هو لو فاهم إن دي اللانجوج الأساسية بتاعته وإن هو بيعمل كده pretending، بيمثل، فهتلاقيه هيبتسم. لكن لو عدت عليه وهو ما يعرفش إن هو أساسا إن هو a pretend king، فهتلاقيه يتعامل طبيعي كده. فابتسامة ديتشارد لما راسندل اتكلم اللي هو a pretend foreign accent، او اتكلم بالانجلش كده مكسر، ابتسامة ديتشارد ده كده بين لراسندل ان ان ديتشارد كده عارف السيكريت، هو وباقي المجموعة اللي هم 6 men. Yes he is right to read his facial expressions اللي تعبيرات الوجه، تمام. if he is aware of the secret or not، هل هو على دراية أو علم بالسر ولا لأ؟
نخش بقى على long man exercises. choose the correct answer from A, B, C or D. دايما long man exercises بتكون سهلة. the king had been kidnapped from. الملك اتخطف من فين بقى؟ هو كان موجود في الهانتنج لودج فاتخطف من هناك وراح بقى الكاسل اوف زندا، يبقى kidnapped from. number 2 after the real king had been kidnapped. أول ما الملك اتخطف Sapt asked Rodolph to Rassendyll ايه بقى to continue pretending to be the king. قال له لا لازم تكمل بقى، تمام، to go back to England, not to tell anyone that he wasn't the real king ولا not to try to rescue the king. طبعا هو قال له لا لازم تكمل، تمام. number 3 Rodolph Rassendyll thought that Sapt's plan was too dangerous. رودولف ظن ان خطة سابت خطيرة. ليه بقى؟ as the king wouldn't accept it ولا he couldn't speak German well ولا people might recognize that he wasn't the real king ولا Flavia knew that he wasn't the real king. لا فلافيا ما تعرفش ان هو a pretend king، فدي خطأ خالص. فهنا طبعا ده هو خايف ان راسندل الناس ممكن تعرف ان هو مش real king. Michael would not say that Rassendyll wasn't the real king because if he did Michael مش هيقول ان راسندل ده ان هو a pretend king. ليه بقى؟ because if he did لو اللي عمل كده ايه اللي هيحصل؟ Flavia would be angry ولا Sapt would tell the chief of the police ولا people would ask him where the real king ولا Freds would tell the people the truth. طبعا لان هو مش هيقدر مايكل، لان لو قال كده ان مايكل ده مش الملك الحقيقي هيقول الناس هتقول له ايه؟ طب فين الملك الحقيقي؟ يبقى people would ask him to where the real king was. تمام. if there was not a king in Strelso لو ما فيش ملك في ستريلسو Freds would be in charge of the capital. Freds هيبقى المسؤول عن العاصمة ولا Sapt would support Michael. Sapt هيدعم مايكل. لا طبعا. Rassendyll would go back to England. Rassendyll هيرجع England. لا ولا the city would belong to Michael in 24 hours. within 24 hours طبعا الملك مايكل هيستولى على المدينة في خلال 24 ساعة، وهي دي الإجابة الصحيحة. number 6 Michael's men brought spades to. رجالة مايكل جابت spade اللي هو الكوريك طبعا عشان يدفنوا مين؟ جوزيف. set Johan's mother free ولا kill the king and bury his body ولا to bury Joseph's body in order to hide their evil work. طبعا عشان يدفنوا جوزيف ويخبوا عملهم الشرير انهم قتلوه. one of Michael's men shot Rodolph Rassendyll and طبعا واحد من رجالة مايكل صوب على ايه؟ رودولف راسندل طبعا، وهنا في terrible pain فين؟ in his finger and he felt terrible pain in his finger. number 8 why did Sapt and Rassendyll return to the hunting lodge؟ ليه سابت و راسندل رجعوا بقى الهانتنج لودج؟ to take Joseph's body ولا to set Johan's mother free ولا to make sure that Joseph was killed ولا to return the king to Strelso؟ طبعا هم راحوا عشان يجيبوا الملك ايه ويرجعوا Strelso. Duke Michael let space meet Rassendyll at Flavia's palace. طبعا سمح لثلاثة من رجالته اللي هم 3 of his men اللي هم 3 foreigners. According to Sapt على حسب كلام Sapt when would Rodolph Rassendyll stay king for life؟ امتى بقى راسندل هيبقى الملك مدى الحياة؟ Rassendyll would stay king forever في حالة ايه بقى؟ he married Flavia اتجوز فلافيا؟ لا. Michael asked him to do so؟ لا برضه. the real king was killed he returned to England. طبعا في حالة ان الملك الحقيقي للبلاد او الفعلي اتقتل، في الحالة دي راسندل هيكمل يبقى الملك للنهاية. Answer the following questions. number 1 do you think that the French ambassador realized that Rassendyll wasn't the real king? why and why not؟ no I don't think so. لا ما اعتقدش كده. because if the real king was to answer this question تمام he wouldn't have been able to answer it like Rassendyll. يعني حتى لو الملك نفسه ما كانش هيعرف يجاوب على السؤال بتاع الفرنش امباسادور. تمام. ودي نقطة. النقطة الثانية if he had recognized him as a pretend king he would have said that but he hadn't. كان لو اتعرف عليه او قال ان هو ده مش الملك الحقيقي كان قال كده، بس هو ما عملش كده ولا ما قالش كده. يبقى no I don't think because of if the real king was to answer this question he wouldn't have been able to
answer ايه it like whom like Rasindel. And if he had recognized him as a pretend king he would have said that. تمام كان قال كده but he hadn't. Number 2, was it a right decision for the Duke to let the 3 men meet Rasindel? هل كان قرار صائب من أجل الدوك إنه يسمح ل3 من رجالته إنه يقابلوا راسندل؟ No, it wasn't a right decision. لا ده ما كانش قرار صائب خالص بالمرة من مايكل. ليه بقى؟ Because Michael made them meet Rasindel to frighten him. هم أساسا ليه مايكل خلاهم يقابلوا راسندل؟ عشان يخوفوه. But Rasindel wasn't frightened of them. بس راسندل ما كانش خايف منهم أساسا. أو هم ما أثروش عليه بالسلب يعني. ده بالعكس ده ممكن يعني يخلوهم more cautious يبقى أكثر حذر يعني. فلا قرار مش صائب بالمرة من مين؟ من مايكل. No, it wasn't, because here is we know that Michael made them meet Rasindel to frighten him, but Rasindel wasn't. Number 3, why do you think that Rasindel made it quite clear that he would knock the animal on his head if he tried to bite again? ليه كده راسندل قالها بصراحة يعني واضحة جدا جدا complete quite clear يعني واضحة جدا تمام ان هو بقى he would knock the animal on his head يعني هيموت الانيمال ده يضربه على راسه يعني يموته لو حاول يعض تاني. ليه قالها كده صراحة يعني؟ طبعا ده كده كنوع من التهديد لمايكل لو فكر لو فكر اي حاجة تاني ضد راسندل. فطبعا ده just only to threaten Michael, just انه بيهدد بس مايكل not to try to do this again. طبعا احنا عارفين ده it's war between them. دي حرب بينهم. he doesn't have to be kind يعني المفروض ما يبقاش كده kind معاه لازم يبقى ايه يضرب بيد من حديد زي ما هو عمل بالظبط راسندل. just only to threaten Michael not to try to do this again, and we know that it's war between them and he doesn't have to be kind. طبعا هي أقصد بها مين؟ راسندل. Question number 4, in your opinion could Rasindel have arrested Michael when he met him in Flavia's palace? Why and why not? يعني من رأيك كده كان من المفترض ان راسندل ده يقبض على مايكل لما قابله في القصر بتاع فلافيا. Why and why not? No, I don't think. طبعا لا ما ينفعش. ليه بقى؟ because of his men might defend him. ممكن رجالته اكيد هيدافعوا عنه طبعا. and they were ready, as we know طبعا they were ready to do anything for him. هم مستعدين يعملوا اي حاجة. ده ممكن يوصلهم ان يقتلوا الملك عادي for مايكل. فطبعا ما ينفعش يقبض على مايكل في بيت فلافيا عشان الرجالة بتاعت مايكل. No, I don't think, because his men might defend him and they were ready to do anything for him. Question number 5, if you were Rasindel, would you make use of Flavia's popularity and why not? لو انت بدل راسندل هل هتستغل او هتستفيد من شهرة او حب الناس لفلافيا وليه؟ طبعا for sure I would. This would help him not to be a distant king. طبعا دي حاجة زي كده هتخليه king قريب من مين؟ من الشعب بتاعه. For sure I would. This would help him not to be a distant king. وهو قال بنفسه كده إن هو that he didn't want to be a distant king. He wanted to be among the people. He wanted to show them that he had changed. تمام؟ عايز يبين للناس إن هو لازم يبقى وسطيهم وما يبقاش ملك كده بعيد عنهم. Question number 6. Should Rasindel have learned more and more about royal rules? Why and why not? Yes, he should. كان لازم يتعلم طبعا. Because he sometimes makes mistakes. يعني هو مش أحيانا كان بيعمل أخطاء. One of them when he didn't give Michael the permission to enter the room. فحاجة زي كده طبعا إيه عيب في حقه ككينج يعني ما يكونش عارف الرول زي كده. انه طالما في حد ملكي مش ملكي ما ينفعش يدخل المكان الموجود فيه الملك الا باذن منه. فطبعا he didn't give طبعا ده كله when they were in Flavia's palace he didn't allow him to enter the rule. Okay,
he didn't allow him to enter the room because he doesn't know that he must permit him, that he had to permit him. ما كانش يعرف انه لازم يسمح له. فطبعا ده خطأ فادح. فكان من الافضل انه كان لازم يعرف الرولز دي من البداية. طبعا yes he should because he sometimes makes mistakes. One of them was when he didn't give Michael the permission to enter the room when they were in Flavia's palace. Question number 7. Which is more difficult, to act as a pretend king in the coronation only, or all through the king's life for an unknown period of time, and why? يعني أنها أصعب إنك تمثل إنك أنت ملك في لحظة الكورونيشن التتويج بس، ولا إنك أنت تكمل بقية حياة الملك طبعا في لوقت غير معلوم. طبعا أكيد إنك تكمل دي أصعب. يبقى acting like a pretend king for a known period of time is more difficult. أصعب ليه بقى؟ because you may be found out، ممكن يكتشفوك ويعرفوك، فده أصعب. and you may make many mistakes، ممكن تعمل أخطاء كتيرة. المهم أنت تبقى معرض للخطر أكتر، فطبعا دي هتكون أصعب طبعا. وكل حاجة acting لا صعب إنك أنت، في فرق لما تمثل يوم ولما تمثل حياة أصعب. طبعا هنا acting like a pretend king for a known period of time is more difficult because you may be found out or you may make many mistakes. Number 8. Why do you think that Rassendel spoke with Michael symbolically؟ يعني ليه راسندل اتكلم مع مايكل بطريقة رمزية، يعني كده بطريقة الإشارة، ما تكلمش كده مباشرة. طبعا هنا he spoke symbolically because they were in front of Flavia. بتكلم بالطريقة دي لأنهم قدام فلافيا. and Flavia knows nothing about this. وفلافيا طبعا ما بتعرفش أي حاجة عن اللي secret ده، عن السر ده. she doesn't know that he is a pretend king. تمام. she doesn't know that Michael is hiding the real king in the castle. فما تعرفش ده كله، فاضطر نتكلم بشكل شكل رمزي قدام فلافيا. يبقى هنا because they are in front of Flavia and Flavia knows nothing about their secret. وبكده نكون وصلنا لنهاية حلقتنا. يا رب كده تكون استفدتم من الفصل الرابع، وانتظروني كده إن شاء الله بأمر الله في الفصل الخامس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.